مهما طال الليل ستشرق الشمس. محلى الصباح حين تشرق الشمس. وكذلك حين تصبر تصبر سيأتيك الفرج، ويا محلى الفرج بعد الصبر. اللهم جملني بقلب رحوم وعقل حكيم ونفس صبورة يا رب، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمة الشهادة. اللهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله، يسعد لي أوقاتكم من وين ما عم تتابعوني. وخلونا نبلش بالصلاة على سيدنا محمد أهله وأصحابه وسلم. وهين من الصبح شاركتكم يومي، وهين كانت الأجواء ما شاء الله، كانت تمطر الدنيا هون بالأردن ما شاء الله تبارك الرحمن. صورت لكم من الشباك، خذيت لكم لقطات بسيطة. ومين يحب أجواء الشتوية والكنكنة، ومنظر المطر وريحة المطر؟ أنا بالنسبة لي ريحة المطر تنطيني راحة نفسية. وهين بدي أساوي لحالي نسكافيه وأشربه، وكمان بدي أساوي فطور. وهين حطيت على الغاز بطاطا سلق وبلشت أقطع بالبندورة. وكمان بعثت ابني الله يحفظه ويخليه، والله يخلي لكم عيالكم ويحفظهم يا رب. بعثته كمان على المخبز بيجيب لي فطاير زعتر، وكمان بدي أحط جبنة. هين بلشت أقشر بالبطاطا بس سخنة، كل ما أجيب أطالع وحدة بتحرقني. بس كان الجو برد برد برد، وشفتوا صورت لكم ما شاء الله الأجواء عندنا مطر وكان بي برد. والله هيك قشرت البطاطا وفرمتها بالسكين، وكمان قطعت البندورة. وهين ابني اجا وجاب لي فطاير الزعتر، والحمد لله هيك صار فطورنا جاهز. الله يديم علينا النعمة ويحفظها من الزوال يا رب، والله لا يحرمها حدا. وهين صار بي عندي جليات، شاركتكم فقرة الجلي. وهين طلعت على السطح صورت لكم، ما شاء الله الأجواء شوي هد المطر. وهين ثاني نهار هاي بنتي الكبيرة الله يرضى عليها يا رب اجت، قالت بدي اساعدك بالمطبخ. هين سوينا تتبيلة فروج شوي، لأنه نهارها كان بدنا نشوي. هين حطينا شوية كركم وحطينا بهارات شوي وحطينا ملح، حطينا صلصة، وبلشت تنزل بالفروج عشان بنخلطه مع بعض. وهيك صار الفروج عندنا متبل وجاهز. وهين بلشنا بنشوي فوق السطح، وكمان صورت لكم لقطات بسيطة. وهذول كمان بنوتاتي، هاي بنتي الصغيرة أصغر إشي والبعدها، الله يحفظهن ويخليهن يا رب. الله يحفظ لكم أولادكم والله يخليهم والله يخلي لكم كل حدا تحبوه يا رب. وهيك صارت سفرتنا جاهزة، الله يديم علينا النعمة ويحفظها من الزوال، والله لا يحرمها حدا يا رب. والله اشتهيتكم كلياتكم معي على هالسفرة، طلع الشوي غير شكل والتتبيلة بتجنن ما شاء الله، طلعت غير شكل. وشوفوا لي على هالدجاج ما شاء الله ذايب ذوبان، شي فاخر من الآخر ما شاء الله. وبس هيك فيديو اليوم، أتمنى إنه نال إعجابكم. إذا حبيتوا لا تبخلوا علي بالضغط على زر اللايك، والمو مشترك يشترك عشان يصل إشعار بكل شي جديد أنا بنزله. وبدي أقولكم دمتم بحفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله.